كاع جدك ضاحي. انا من ديرة قرمه وجدي اهلا وضاح. وسهلا بك. بعد قلب الغالي، وجدي وضاح هاي جيعان قبالكم، تمام؟ عندك اوراق؟ عنده اوراق ومستمسكات تثبت هذا الشيء. احنا نريد الاوراق. هاي الاوراق وشوفوهن وتاكدوا من العتين. تاكد من عندنا حسين. هاي الاوراق، افتحها وشوفها. وهذا الختم مال جدي وضاح. صحيح. اهلا وسهلا بك. الله يحفظكم بعد قلب الغوالي، انا بعد اترخص قاعد جدي. وين قاعد؟ لا بعد قلب، الله يحفظك. المغرب بس وقت عشاء. معدلين للقصر ولا؟ اهلا وسهلا بك، شرفنا. هاي الله قاعد. يحفظكم بعد قلبي، الله يعزكم بعد قلبي. اوراقك. الله يحفظكم. هلا بيك. بعد قلب الغوالي. هسه هذا الولد جاء ما نعرفه من يا ديرة، يريد ياخذ القاع، والقاع هذا تعبانين بيها، شلون احنا نعطيها؟ جاينا من غير ديرة ويمكن الاوراق مزوره، احنا.